نكمل نواصل نجاوب، ولا تبغي تزيد تسمع؟ ماشي مهمه، اذا ماشي ما مهمه معليش. قل ما عليك، المداخله لك، الوقت وقتك ان شاء الله، وغنيت ما كاش مشكل. اذا اراد ان يسمع، قال ماشي صوتي، اذا اراد ان يسمع صوته يقول مسترزق في اليوتيوب، ولهذا يقول لكم ما تكاميروش، والاخر تبغي تسمعها تسمعها، ما كاش مشكل يا بلا ما ما يهمني حتى لو قال، ما يهمنيش الموضوع. ما يهمنا لا، فقط باش ما يقعدش يكذب. انا حاضر الان، ماشي نقول لك غدا ولا حاضر الان نري له الدليل باش الانسان. يا اخي انسان تتساءل على بوذياف قتل في 92، هو حاجه قالها في 24 انا ابغي ساعه. الدليل، حط لي صوتي. انا اقول سعد مسترزق، انا اطالب بتبرئتي في هذا اللايف. اسمع، شوف كم من واحد يكتب. اسمع يا سعد بس لحظه، شوف كم من واحد يكتب ليس صوت ياسر. يلا لك الكلمه. لحظة. أنا والله لا يهمني طلع صوتك ولا ما طلع صوتك، الموضوع لا يهم يا أخي. لا، لكي نبرئ ياسين، الأخ ياسين، لكي نبرئه. يا أخينا اللي فوق الجزائري، قادر معك، اسمعني قادر. لا يهمني رأي أحد فيني. أنا في مئات الآلاف سبوني، وفي مئات الآلاف يمدحوني، وكلهم عندي سواء، وكلهم عندي سواء. يعني أنا ما يهمنيش هذا الموضوع. أنت أكد لي موضوع اغتيال بوذياف، من قتله ولماذا؟ هل رواية ياسر صحيحة أنه أراد أن يصفي البوليساريو ويخرج المنطقة من هذا الأزمة الخطيرة؟ انا لما انا استعمل كلمات الرويبده كل شيء، انا ما تقدرش تسال انت سؤال انسان منافق يغير كلامه من في 24 ساعه على شخص. انسان اللي ما يقدر، الجزائري يقدر يواجهك، الجزائري تبوني وغير تبوني يقدر يسبك، يقدر، ولكن يقعد في نفس الخط. ماشي من يكون معاك يردك راجل ويردك فوق راسه، ولما يذهب في لايف مغربي يقول مسترزق في اليوتيوب والاخر. هذا كلام، هذا مباشر على كل حال. فيما يخص بوذياف يا اخي، بوذياف وي، فيما يخص بوذياف رحمه الله ايها الاعلامي، نجيب لك انا فيديو تاع بوذياف وين يقول الصحراويين لهم حقهم في تقرير المصير واستقلال الصحراء الغربيه. اذا هذا ينسف كل الكلام الذي يقول فيه التخيلات والهلوسات. قد يكون المقطع قديما. لماذا قتل؟ هو قتل بعد عودته من المغرب. لا، المقطع بعد عودته من المغرب، المقطع بعد عودته من كان طيب انت ترى الاسباب التي تراها انت لاغتياله، لماذا اغتيل؟ اسباب اغتياله هذا اللي يتكلم لك، يقول لك الجيش الجزائري. انت كاعلامي، ما هي فائده الجيش الجزائري ان يقتل بوذياف وهو كان محاصر من جميع الدول؟ وين يزيد يغرق له يردوه مؤسسه ارهابيه. هذا الناس عندهم مهلوسات ولا الاخر. هل من مصلحه الجيش الجزائري ان يقتل بوذياف؟ الا تسال نفسك، هل من مصلحه الجيش الجزائري؟ في العشريه السوداء قتلوا الاف البشر، يعني ايش المشكله في بوذياف؟ خلينا من البشر يا اسعد. هذا رئيس. هل من مصلحه الجزائر رئيس الشعب الجنرال الجزائري؟ دقيقة. أنا مغاربة طلعوا آخرهم ياسر يقول أن سبب اغتياله موقفه من الصحراء، وأنه أراد أن يصفيها. تستطيع أن تنفي هذه المعلومة أنت وتؤتي بسبب آخر؟ هذه معلومة خاطئة، ما عندهاش علاقة. لأن السيد بوذياف كان يقول في حياته أنه مع الصحراويين في تقرير مصيرهم. ونسألهم سؤال معاكس إذا أردت أنت. من قتل محمد الخامس في 51 سنة مع أنه أجرى عملية بسيطة في أنفه، حتى أنه خلى السبحة تاعه لصديقه ودخل قال له سأرجع على 4 ساعة. ومن قتله في سن 51 سنة؟ قل له الحسن الثاني قتل محمد الخامس، قل له يجاوبك. أنت ترد على السؤال بسؤال. لا، سقسيتك يا قادر إن كنت قادرا على أن ترد المعلومة بمعلومة، لا تذهب لي محمد السادس. إحنا محمد السادس هذا أو الذي هذا الثاني أو الخامس أو اللي ما أدري إيش اسمه، إحنا نفتح له بث الآن. أنت قل أنك لا تعلم، قل أنا والله لا قتله إرهابي. أنا أعلم من هو الإرهابي، ولكن الدوافع لا أعلم. الإرهابي اللي قتله، من هو الإرهابي الذي قتله؟ معروف في الجزائر، سموه بومعرافي، هو في السجن. بومعرافي من قتله سموه بومعرافي. لماذا قتله؟ هكذا مزاج. السبب لا أعرفه، لكن من قتله بومعرافي، من قام بالفعل هو إرهابي. بومعرافي هو كان عنده، روح ارجع لبومعرافي. بومعرافي كانت عنده توجهات إسلامية، كان في الشرطة، كان في الأمن، وكانت عنده توجهات إسلامية. هو إسلامي، هذا ما كان توجه تاع إسلامي، وكان يخدم في الأمن. قتله بومعرافي. إذن هذيك الهلوسه وكتله ما كاش. انا ما نقولكش الجيش. هل حاكمتم هذا القاتل؟
هل تم محاكمة هذا القاتل؟ محاكمته حكم عليه بالإعدام، والإعدام لا يطبق في الجزائر، إذا عنده سجن المؤبد. يعني أكيد أنت أنه محاكموه؟ هل لديك دليل أنه محاكموه؟ لا، ما راهش في المنزل تاعنا هذا اسعد الشرعي باش تقول لي عندك دليل. اسعد الشرعي ما راهش في الدار تاعنا، ولكن حكم يومها. لحظة عشان ما، لأنه إحنا نعرف عندما الجنرالات واللوبيات في الدول مثل عندنا في اليمن يرسلوا واحد يقتل فلان ثم يأخذونه في السجن يخفونه مدى الحياة حتى لا يحاكم. هل حكم الرجل حتى تعرفوا من دفعه، من أرسله؟ لأنه مستحيل تقول لي واحد دوافعه إسلامية. خلاص حق العشرية السوداء هذا كنتوا تقولوا إسلاميين، دقيتوا أبوهم كلهم ولا خليتوا واحد. لكن الذي قتل بوضياف أنت لم تستطيع أن تنفي. شوف الجماعة يعني قالوا كلام الرجل جاء من المغرب، يعني ممكن أنا إذا ركبتها أصدق المعلومة المغربية أكثر مما أصدق. الرجل كان في المغرب وعاد إلى الجزائر، وكان هناك توافق، وكان على موعد أن يحضر عرس ابنه، يعود إلى المغرب ويحضر عرس ابنه ويلتقي مع الملك يومها ويخلص بوليساريو وقضوا عليه. خطأ، هذا كلمة خطأ. راح للمغرب، راح العرس ابنه. أنا نعطيك التصحيح في المعلومات وأنت تأكد. هذيك المعلومات خاطئة. هو راح العرس ابنه وراجع وحكم عدة أشهر ثم قتل. راك تقولوا كلام خاطئ، إذا أنت ليس لديك أي شيء عنه. من قال لا أعرف فقد أفتى على فكرة. ليس لا أنا قلت لك قتله جمال بومعرافي. هو عنده توجهات إسلامية، يخدم في الأمن، وحكم عليه بالإعدام. كل لعنة عندكم على الإسلاميين. لا، عنده توجهات. لا الإسلاميين ماشي ملاح. معليش نجاوبك على باب المغاربة بسرعة. اي تفضل. نجاوبك بالدليل. الدستور المغربي تاع 1908 في مادة من المواد يقول لك تسمى الأقاليم المراكشية نسموها بمملكة المغربية، والشعب اللي يسكن في الأقاليم المراكشية يسمى بالمغاربة. هذه في 1908. 1908 جاءت بعد صلاح الدين. غير باش نعطوا معلومه للناس بالك، صلاح الدين باب المغاربه هو المغاربه تاع المغرب تاع شمال افريقيا، ماشي المغرب الحالي. لا نسمي الشيء ونستحوذ عليه. فاذا خاصك كاين واحد هذا السؤال يا اخي، انا هذا السؤال سالت ناشط جزائري فلسطيني معروف اسمه ادهم ابو سلميه او ابو سلميه، وسالته عن باب المغاربه قال ليس له علاقه بالمغرب الاسلامي ابدا خالص. انا هذا الذي قال لي مره واحد فلسطيني معروف ناشط في مساحه من مساحات تويتر، كنا نتكلم عن ابواب القدس عندما اقتحمت، وكان باب المغاربه باب الكذا فقال الموضوع ليس له علاقه، التسميه ما ادري ليس له علاقه لا بالمغرب الاسلامي ولا بالمغرب كبلد. يعني هذا الذي انا قال لي احد الفلسطينيين. طيب التشيع عندك يا اخي لماذا تنكره وهو آفة قادمه؟ لم أنكره. قلت لك عدد الشيعة في الجزائر 65,000 والمغرب 650,000 10 مرات. يتكاثر. لم أنكره. إذا تشوف أنت 65,000 يتكاثرون بالنسبة ل 45 مليون، ماذا تقول على السعودية والإمارات وقطر والمغرب وغيرهم؟ الجزائر فيها أقل عدد ممكن في الدول العربية من الشيعة، ونتحداك روح دير بحث في هذا المجال. الجزائر هي الدولة العربية وين فيها أقل عدد ممكن من الشيعة، لأن الجزائر بروحها نحن لا نحب الأقليات على كل حال. بكل صراحة نظام جزائري حارب شوية الأقليات هذو الخارجية. اخيرا اطلب منك شيء، كاين انسان ويعرف الشان الجزائري ويعرف قضيه الارهاب ومن قتل ومن سموه رايس. اذا يمكن لك تشوفه لا طلع هو داير صوره تاع لاله فاطمه نسوم مجاهده جزائريه صفراء، عنده البروفيل تاعها اصفر. اذا امكن لك طلعه، هذا مكان. المهم يا اخي شويه احترام للجزائري. اسعد الشرعي من هو هذا الاخ؟ سموه رايس RAIS رايس. طيب انت كملت المداخله. شرط لي عندك اسئله. المهم السلام عليكم، شكرا لكم. المقطع من جديد يا شرعي. قبل ما ينزل نريد صوتي. أريد أنني أقول أن شرعي مسترزق. أريد أنا ألح على قادر قدام الإخوان.